السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم راح نقدم لكم تيراميسو ونديرو صباح كش ما يوجد العجوة. نورمالمون لافي ما درتوش البارح. لازم له كاكاو بودغ لي بودوار سبيسيال هادو تيراميسو، كان يديروا هذاك سبيكيلوز، كل واحد كيف يديروا. مي انا اليوم راح ندير لكم بهذا اون بانسي سال 4 كافي. هاهو ديجا عصرتها ولا طيبوها. 100 grammes de sucre, normalement 150, mais on a utilisé que 100. Comme les boudoirs ils sont un peu sucrés, déjà جربت ب 150. يعني la recette d'origine 150 mais أنا نفضل 100. ماسكاربون دو بواط تاع 250 باسكو راح ندير في هذا البلا الكاري شويه يهز لي الفرماج ماسكاربون. دو سكر فاني انا نستعمل دو باسكو باش ما تجينيش طعم الفرماج قويه. وهذه كريم اونتيير ليكيد 20 سنتيلتر. ما نستعملش، انا نستعمل 4 جون دو مع لا كريم مع الماسكاربون باسكو ما نستعملش بلون دو جيم با والعظام يضرونا وجيم با لو بو. على بركه الله. درك نحط لي 4 جون دو تاعي لهنا مع 100 غرام دو سكر مع لي 2 ساشي تاع سكر فاني مع هاد لي 2 بواط و مع هادي اون بروميير نخلط لي جون دو مع السكر حتى يبيضوا جوغ طيبيهم بلا فوي حتى يبيضوا خلاص. دوك نوري لكم الطريقه مع السكر ومع السكر فاني على بركه الله. ها كيما راكم تشوفوا حطيت لي 4 جون تاعي مع لي 2 ساشي دو سكر فاني ومع السكر. اللي عندها لا فاني اونغوس سا سرا ترو بون يهب اللي يجي بها. درك ميلونجيهم حتى يبيضوا ونرجع لكم باذن الله. شوفوا معايا لهنا هذه الطريقه كي ديروها ديجا يذوب السكر ويطيب والعظام هذوك باش كي ديروا التيراميسو تاعكم ما يضركمش في الاستوما باسكو ما ديروش الطريقه هذه ابري تاكلوا العظام كرو يضروا. هذه الطريقه جرب طيبوهم. شوفوهم ولاو لي رغوه طابوا. درك نطيش عليهم هادو لي دوبات الماسكاربون ولا كريم اونتيير ونخلط ونرجع لكم باذن الله. هاني حطيت لكم لي دوبات. شوفوا ها الفرماج يجي تيور. دوك نزيد نحط معاه نخلط ونحط معاه هادي. شوفوا ميم في الكوفيركل تاع ماسكاربون حطينا لكم لا روسيت ها هي كيما داعي. انا نزيد لا كريم فريش ليكيد وهما بالبلون دو ما جيم با سيت روسيت. شوفوا صعيب شويه صعيب باش تخدميه باسكو ثقيل الماسكاربون مي ما تخافيش بقى يحركي حتى يولي لك ان كريم. دوك تشوفوا كيفاه ترجع لي. شوفوا مع التحريك هاو كيفاه رجع لي بعد. دوك نزيد معاها هادي. شوفوا دركا هاني زدت هذيك لا كريم ليكيد اي ولات لي شويه ليكيد من بعد كي تكونسيرفا هاي ترجع شويه ثقيله. هاي كيفاه رجعت لي. واللي ما تحبش تستغنى على لا كريم ليكيد هذيك طلع لي بلون دو اللي بقاو على الاصفر تاع العظام وتخلطهم نورمال لا غوسيت دوريجين تاعها. مي انا نفضل هذه. نسيت ما حطيتش لا بانسي سال. ها هي باش يجي لو غو باسكو السال كي تحطوا اون بيتيت رشه اون بيتيت بانسي يعطيكم لو غو. درك هادو لي بودوار رنخهم في القهوه با ترو ليجيرمون هكا ونفرشهم لهنا. ابخي نحط لا بريباراسيون تاعي هادي ونزيد نفرش ونزيد نحط. دوك نعدلكم. شوفوا معايا بعد ما درتهم بالكافي فرجتهم هادو لي بتي ترو تاخذوا تكرازيوها وتغلقوهم. درك نحط لا بريباراسيون تاعي ونرجع لكم. درك بعد ما حطيت لا كريم نعدلها بالماريس هادي اللي عندي كان نورمال. درك نزيد ندير لي بودوار هذوك بالكافي ونفرشهم ونزيد نحط لا كريم دو كوش. شوفوا معايا هاني ندير كوم سا في الكافي ونحط كوم سا با ترو
شوفوا معايا هاني درت لكم دوزيام كوش ليسيتو ليجيرمون، درت لكم ان تيراميسو نورمال اليوم. نقدروا نديروا تيراميسو مره جايه ندير لكم نوتر تيراميسو بربي ان شاء الله. هذا تيراميسو عادي تقصوه ابري نسوبودريه، دوك نسوبودريه بالكاكاو اون بودغ ونحطو على الاقل 6-8 سوايع في الفريجيدار باش يحكم روحو. ابري نديمو ليه من هذا المول ونحطو في صحن تقديم ونقصو ونحط لكم لي فوتو في لي كومونتير، باسكو ما نقدرش ندير الفيديو 12 ساعه ويتسنى. نحطو لكم في لي كومونتير. المره الجايه ان شاء الله ندير لكم تيراميسو بهاد لي بسكوي، ندير لكم افيك فريز وفرامبواز و افيك لي فروي روج وفي لي فيغين بربي ان شاء الله. ندير لكم نوتر تيراميسو avec coulis de fraises ou à la place de café ندير لكم sirop de fraises, coulis de fraises و fruits rouges في اللي فيغين ان شاء الله. ها شوفوا بعد ما سوبودريتو بالكافي اون بودر المر، كاكاو المر باسكو حلو من الداخل. اللي حاب يدير باغ اكزومبل شوكولا اون بودر ولا كل واحد، ولا شوكولا طرابي شوكولا من الفوق، ولا كل واحد والذوق تاعو. نورمالمون ما نحطش له كاكاو دركا، مي حطيته لكم باش تشوفوا. ابري نحطو في نفيلميه، ما نخليهش على الهواء ونلوحو في الفريكو بوندون 8 اور ولا 10 اور، قد ما تخليوه قد ما يكون هايل. راني قلت لكم ما نقدرش نحط لكم دركا كي نقصوا في لا فيديو، مي نحطها لكم من تحت في الكومونتير ان شاء الله. وانتظروني المره الجايه ندير لكم دوطر تيراميسو او فروي روج وكولي دو فريز وسيرو دو فريز ان شاء الله. والى اللقاء في المره الجايه. ما تنساوش تابونيو لي وديروا لي لايك.